سؤلي إيه لغيرك ذلة يا أباها قلبي وليس يحوم حول حماها ومخافتي شيئا سواك جهالة وهزيمة ومصيبة أخشاها سؤلي لغيرك ذلة يا أباها قلبي وليس يحوم حول حماها ومخافتي شيئا سواك جهالة وهزيمة ومصيبة أخشاها ولديك ميسور غضاء حوائجي إن شئت يا من قال أدعو الله سبحانه ملك على العرش استوى ودح الأراضي والسماء بناها وأضاء حالكها وأطشى ليلها أيضا وأخرج بالنهار ضحاها والأرض أخرج للبرية ماءها منها وأنبت للورى مرعاها قد ألهم النفس الجموح فجورها وكذاك ألهم ذاتها تغواها قد أفلح المرء المزكي نفسه من غيها قد خاب من دساها أوحى إلى خير الوجود محمد اغرى وسبح باسم ربك طه أثنى عليه بالذي هو أهله وأنا له كرما لديه وجاها نصح الأنام وقال خيرا فمه وهدى السبيل وبالأدلة فاها بالحق أفحم فرغة كفرية بحجارة الآيات
ألغم فاها وجزى الإله رفيقه خير الجزاء من كان في جوف الدجى أواها وبغار ثور قد فداه بنفسه ذات النهى حبا جعلت فداها ورأى ثغوبا فيه ليلا قد بدت سود سعابين التي يخشاها خوفا عليه لحكمة عطفية إذ أنه لم يخش إلا الله ورأى ثغوبا فيه ليلا قد بدت سود سعابين التي يخشاها خوفا عليه لحكمة عطفية إذ أنه لم يخش إلا الله فغدا يمذغ ثوبه يحشو به تلك الثغوبا وبالغميص حشاها فبدا له سغب ولم يك عنده إلا التي في حبه أفناها فتلافى بالغدم الكريمة سده طوبى لها بالفوز يا بشراها إن التي غتل الكمات حليلها يوم الجهاد وصنوها وأباها إن التي قتل الكمات حليلها يوم الجهاد وصنوها وأباها قالت لهم إن المصائب كلها جلل إذا نجى المهيمن طه ترنو لطلعته وتنسى بعلها وأبا أصيب كما أصيب فتاها قد هام في حب الرسول فؤادها وحسى مدام العاشقين فتاها مولاي هب لي لدنك هداية وحلاوة في باطني ألغاها وأعاذ من شر اللعين مع التي ألهت ومن أمارتي وهواها وتولى من قد في كذا ورني ومن أبدى محبته ومن أخفاها واختم لنا بالصالحات إذا انقضى أجل التي هي فارغ الدنيا ثم الصلاة مع الساعة
السلام على الذي فيه الفضائل والفخار تناهى والآل والأصحاب ما البرع روى سولي لغيرك ذلة يا باها.